ما بقات لا ثقة لا والو. اسمع. نوصيهم اللي جا عندهم شي سمسار ولا شي حاجة تيقلبوا على من كاين السمسار. جا عندنا قال لنا واش باغا نبيعوا الدار، قلنا ليه باغا نبيعوها. بالنسبة مهمتي انت الدار عندكم فين كاينه هنا بلاصة؟ فمبروك هاد سيدي مومن. سيدي مومن. تقريبا شحال الساويه؟ بعناها ب 33. كتشوف بخير عايشين فيها؟ عايشين بخير، لا فيها الصداع. علاش بغينا نبدلو؟ فيها الصداع وجات السفليه، الجرده ما كيبغوناش نشرو فيها، ما الصداع واحد السكيري نتوما نتهناو من اللهم نتهناو من الصداع. جا عندنا قال لنا الا بغيتو دار راه كاينه في البرنوصي. شكون هو هذا؟ السمساري. السمسار. السمسار يعني كيعرفوا راجلك ولا شنو؟ كنعرفوا، هو اللي كان خايدين الدار نيت شرا لينا، عطينا باش شرا لينا الدار اللي مشات لينا، بقات معرفة معاه. ولا يجي عند راجلي يقول لي الوالد ترى هو الوالد هو داك صافي ما جا قال لي كتحسبوه واحد من عائلتنا، واحد من عائلتنا، كنقولوا واحد من شرب معانا، كان شرب معانا ولا ولدنا كلشي. 3 شهور هو معانا يمشي معاه. العمر ديالو؟ ماشي 28 30. باقي. ايوا بعد جا قال لك راه كاينه دار في البرنوصي، دانا نشوفوا حنا جبدنا قدامه ونسيبنا في جديدة بايعين واحد الارض. قلنا قال لنا من غتجيبوا لنا باش نعطوا العنبر، قلنا كاين نسيبنا غنمشيو نتسلفوه من عنده. جبنا ليه 9 المليون ونص، دانا للدار في الليل، وراوها لينا كبيرة زوينة عجبتنا، صافي قضاو الغرض شدوا. بالنسبة لديك الدار شحال قال لكم الثمن ديالها؟ قال لنا 35. هكا كنتوما الدار ما عندكمش ولد باقيين لا، والدار ديالكم نتوما؟ دارنا في 33. قال لكم بيعوا الدار ديالكم ونشريو لكم هاد. ايوا بعد جينا صافي دوزنا عليها. كيفاش دوزت؟ دوزنا قلنا لي صافي عجبتنا غنشريوها. مشيتو تكاتبتو شنو؟ ما تكاتبنا ما والو، دانا لواحد الحانوت، سينا لينا على واحد الورقة، بعد سينا وخرجنا دانا لعند نوطيره. بعد دانا عند نوطيره قال لنا زيدوا تسيني، وقالت لنا زيدوا تسينوا على دار منعم راه غتحولوا ليها. بعد مشينا لدار منعم سينينا خرجنا، قالت لي الحاج بقى عندك شي بليده، لكاش بقى عندك شي بليده قولها ليا. وبالنسبة مهمتي قبل ما تسينيو قريتو دوك الوراق؟ لا ما قارين ما والو. انتم تقتو فيه؟ تقنا فيه ما قلنا. النية ديالكم؟ درنا النية ما درنا ما والو. ملي قالت لكم ديك النوطيره ديك الهضرة شنو درتي موراها؟ صافي جينا يقول لنا غدا غنتكاتبوا، نجيو نوقفوا عند البيرو ديالها، يقول لنا راه غدا غتكاتبوا، وبعد يدخل هو مع دايرة معاها، وبعد يخرج عندنا يقول لنا راه ما كايناش، راه اليوم ما جاش دار ظهرها. النهار الاخر قال لنا ثاني راه ما كايناش، راه مريضه راه ما جاتش. ديك الساعة انتم عطيتو الساروت؟ لا الساروت حتى الاخرة يعني باقيين ساكنين في الدار؟ باقي. لا هذيك الساعة خرجونا. كيفاش؟ خرجونا الدار. جا هذيك اللي كم انسان يعني جات المراة قالت لنا راه خاصنا نشوف الدار، راه راجلي ريفي الا ما شافش الدار ما كيدخلش ليها. هذه اللي غتشري من عندنا. اللي غتشري من عندنا، هي راه ماشي هي ما والو. ايوا خرجنا هزينا الحوايج، هزوا لينا الحوايج تخيروا فيهم، جابوا هوندا وجابوا طوموبيل. عاد الحاجة الزوينة تخيروا فيها حطوها في طوموبيلتهم، والحاجة الخايبة يديروها في هذيك البيكو. هزوهم دا ليا 9 هذاك 6 المانط و8 اللعابن و3 الزرابي و3 الكوفرليات. على الحاجة المواعه الحاجة الزوينة كلشي داها. نتوما فرحانين ديك الساعة كتقولوا؟ فرحانين زعما غنتحولوا للدار ديال البرنوصي. من المشاكل غنتحولوا للدار تاع البرنوصي. لا ما عارفيناش. تفاجئنا الصباح قال لنا عاودوا نديكم للدار في المحمدية، قالت لي هاك ديهم للدار تاع المحمدية، السوار تاع اختي ديهم للدار ديال المحمدية. علاش ما داكمش الدار اللي شريتو نتوما؟ لا قال لك باقي منعم ما عطانيش الساروت. يعني بدا كيتهرب. كملي. قلت لي انا لا هادو، قال لي نمشي، وقلت لي لا ما نمشيش غنمشي عند ربيبتي. هزينا كانت عندنا ديك الساعة طوموبيل ركبنا فيها مشينا عند ربيبتي بتنا فيها. بلا تما مشي ديك الدار ديك السيدة اللي خدات من عندكم الدار وما خايضاهاش انا غصبه. لا ولكن عطاتكم شي فلوس؟ ولا ما كاين حتى حاجة. وما كاين حتى حاجة، راه بحال داروني شي طالبين ولا الدار بلا فلوس بلا حتى حاجة، ما شايفين حتى حاجة. ما عطيناهاش الدار. تقشوا بحال قلت تقشوا صافي تقنا فيها صافي. كملي مهمتي. ايوا الصباح حتى تفاجئنا، الصباح حتى غوتوا علينا قالنا تعالوا راه حوايجكم مليوحين في المشروع تاع المشروع، راه ما عارفاش قدام ديال شي بلاصة تاع بلاصة تاع اناسي. تاع من المكازا قال لك هي ما تخلصوني ولا الحوايج شوف اش غنديروا ليه. عاد دينا كامل وعاد هزيناهم ديناهم عند ربيبتي. عاد 3 سنين وحنا باركين عند ربيبتي، ولاو دابا انتم غاديين قسما بالله لا انتم غاديين. بنادم كيقول لنا راه نتوما الشعبي وكبور جايين، الشعبي وكبور جايين. لو يطنزوا. ولا يضحكوا علينا، ولا يضحكوا علينا. اشتقتوا حيتوا نيتكم. نيتنا شوية بعد لينا الحوايج، النهار الاخر صبح علينا قال لنا عاودوا تكاتبوا. وما ديك الساعة ما عيطتيش لي قلتيش ليه في الدار ولا؟ عارفين تحت البرنوسي صافي راه عارفينها. انت الصباح ثاني عاد عيط علينا قال لنا جيو راه قالت لكم ال notaire جيو تكاتبوا. بعد مشينا ما لقيناش، معمره هي ديك المراة اللي معاه معمره sac واش كواغط واش، قالت لنا ها فلوسكم ها وقفنا ندخلوا فوق الطابله، فوق الطابله. وبعد مشينا ولا هو قال لنا صافي عاد سيروا راه ما كايناش. النهار الاخر قال لي جي راه منعم بغيت تكاتب بداك، مشى دار لي شيك ولينا نخرجوا، هو يدخل وانا نمشي نخرج، هو يدخل وانا نمشي نخرج. شنو الفلوس؟ نخرج وانا نعطيه. هو يدخل الفلوس وانا نخرجها، هو نعطيها لي ورجع نعطيها لي. شحال عطيتي ديال الفلوس؟ 6 المليون. زيد. صافي 6 المليون. بعد شاعه كملنا ديك البنكه 3 صافي ما بقاش رجع عندنا، قال لنا باع عليكم. والدار الاولى صافي بقات لا دار لا والو، ما كاتبين ما والو. لا بعد جا عندنا مول الدار تحضرنا في ال commissariat، قال لي كتعرف هاد المراة مع الراجل؟ قال لي ما عمرني شفتهم. ها في اناسي. لا مول الدار ما شايفينوش حنايا، اللي شاري دا شاري راجل مش شايفينوش. المراة مشات حالها، جابها على الراجل واحد اخر هو اللي قر عند. وديك الساعة ميتم موراها فاش راسكم لا دار لا جوج خرجنا نتلاوطوا. يعني مشات لكم الدار والتصبيغ. التصبيغ مشى لينا كلشي، ما بقات عندنا حتى حاجة، لا حويجات لا فريش لا فريش لا دهيباتي، كلشي دايرة مع الحوايج داب كلشي، سلسلة طوانكي تاع الفروج، جوج gourmettes ديالي تاع الكبار، صافي كلشي مشى ليا، دا ليا مع الحوايج كلشي. قال قدام طنجه بتشت بهم شي مرا. دابا المهم دابا الله كريم. notaire قالت لك اجيو تكاتبوا. بعد مشينا صافي تكاتبوا على دار منعم. دار منعم. وتكاتبتوا عليها ولا لا؟ سينين ولا ما عاد شناهي؟ على دار منعم من غادي تدوز ليها، ومن بعد سنين قالت لي فلان وبلاتي على العميم سنين. ودابا المهم شي حاليا دابا شنو دابا حاليا؟ داز المحكمة ولا مازال؟ داز كلشي ما بقى حتى حاجة صافي. شحال حكموا عليهم؟ حكموا عليهم كل بعامين والمراة 6 شهور صافي وخرجوا. والدار مشات لكم؟ الدار كلشي مشى ليه. شحال مشى لكم تقريبا ديال الفلوس ديال كلشي تقريبا شحال؟ عاد 9 المليون ونص و33 ولا داك اللي حكموا عليهم 3.5 ديال. انا نجيب لك العميم، وما تجيش تقولي للناس ديال القضاء اللي كانوا كيسمعوا في النيابة العامة. ولا ما باغا حتى حاجة، باغا عاد داري وباغا فين نسكن راه عاد نتلاوط. وعاش مولاي سيدي محمد، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ما بقات لا ثقة لا والو. نوصيهم اللي جا عندهم شي سمسار ولا شي حاجة تيقلبوا على من كاين من كاين. نوصيهم اللي جا عندهم شي سمسار ولا شي حاجة تيقلبوا على من كاين من كاين راسه. حتى النفسية تدمرت صافي تدمرت انا، ما بقيت صافي، ما بقينا عايشين حتى عيشه، ما بقينا.